ومفتاح الخزانة. بقوسة. أنا أبو العبد، شخصية بيروتية أشهر من نار على علم. في أبو العبد بالقصص وبالنكت ما أطيبها، بس مش عمي. هلا بضرب حالي كف بطلع عم بحلم مثل العادة. خليها علي زياد، ما تتدخل بحياتي، ما بتدخل بحياتك. مين رح يكون ال king of comedy؟ يعرف عن علاقات ام العبد. باطل. سنة الجاي بصير 1000 دولار. برجع سنة الجاي. عم بتنكس؟ ثقيل. شو بعمل لك اذا انت حمار؟ بدنا نشوف كيف بدنا نساعد ابو العبد ليرجع عند عائلته. انتبهوا من مستر وايت. فيك عاداني ميت فقير فكون اذكى. هول رجال مستر وايت. ابو العبد خبرني شو صار. خلصت دروسك ولا؟ شيخ شوي شو اني فخدي طاووق. هلا حاعمل لك سحسوق. انا بحبك كثير يا شارلي شابلن. علي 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 شابلن. علي والله الدنيا غريبة طالع نازل مش اشلحي ال mask خليه يحبك على الطبيعي. انا على طول حكون حدك. انا ما رح خليك تفيني. انا اللعبة اللي عم تندار مش عارف. او يعفيكم الف عافية. مثل الأطرش. هذا هو المسجل الآلي لهاتف أبو العبد. الرجاء ترك رسالة بعد سماع الصافرة.